السلام عليكم الأصدقاء، كي دايرين؟ لاباس؟ بخير؟ اليوم مزيان؟ كي دوزتو هاد النهار؟ بخير. اليوم غنبدل العشاء، غادي نديرو اللبن. جبت اللبن وصيكوك ديال الشعير، البلبولة مصوبة. هذا هو العشاء خفيف ظريف هاد النهار، سحور رمضان. نتمنىكم تجربوه ويعجبكم. ما ديروا فيه لا سكر لا والو، خليوه هكا طبيعي، فيه بزاف ديال البكتيريا ونافع وصحي. ها. دابا صحي للمعدة، وفيه بزاف ديال البروبيوتيك. بصحة وراحة.